بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محبكم عماد العجاوي، معلم مادة فيزياء التوجيه العلمي والصناعي. حلقتنا اليوم الحلقة رقم 165 في هذه المادة، وفي هذه الحلقة سنأخذ موضوع الطبيعة المزدوجة للإشعاع والمادة. ذكرنا سابقا أو ربما لم نذكر، لكن سأذكر الآن أن للأمواج طبيعتين: طبيعة جسيمية وطبيعة موجية. والذي أثبت أن لها طبيعة جسيمية الظاهرة المعروف في الظاهرة الكهروضوئية وظاهرة كومبتون، أن الفوتون يتفاعل مع المادة، يتفاعل أي يؤثر على المادة ويحررها، زي كما حدث في ظاهرة ضوئية عندما قام الفوتون بتحرير إلكترون. وفي ظاهرة كومبتون التي هي ليست مطلوبة منكم أيضا، أنه يصطدم فوتون بإلكترون فيعطيه طاقة حركية، والمتبقي من الفوتون يتحول إلى فوتون آخر، وهكذا. هذه الجزئية أو هذه التجربتين أثبتت أن للضوء طبيعة جسيمية، وكذلك موضوع التداخل والحيود وإلى آخره، فهذا يدل على أن الضوء له طبيعة موجية كذلك. إذن الضوء له طبيعة موجية وهو له طبيعة جسيمية. طبعا الضوء من أكثر الأمور الفيزيائية التي حيرت معظم العلماء. طبعا في سؤال كثير كان يجي في الوزارة، اللي هي ما طرق تفاعل الفوتون مع المادة، ما طرق تفاعل الفوتون مع المادة مع الإلكترون. طبعا هناك 3 طرق مطلوبات منكم تكونوا حافظينهم. تمام. أول طريقة اللي هي عندما يصطدم الفوتون بإلكترون، تمام، بيفقد جزء من طاقته. أوكي. هذه الطاقة تتحول إلى طاقة حركية اللي فقدها للإلكترون، والجزء المتبقي يتحول إلى فوتون جديد كما في ظاهرة كومبتون. هذا مطلوب منكم تكونوا عارفينه. والطريقة الأخرى اللي هي الظاهرة الكهروضوئية، عندما يسقط الفوتون على الإلكترون ويخسر طاقته كليا ويحرر الإلكترون، فبالتالي الإلكترون يتحرر ويبقى مع طاقة حركية ينطلق. والنقطة الأخرى في موضوع الأطياف الذرية، أنه عند سقوط فوتون على إلكترون موجود في مستوى، وكان طاقة الفوتون تساوي فرق الطاقة بين المستويين، فإن الإلكترون سوف ينتقل من المستوى الذي هو فيه إلى مستوى أعلى. هذه ال3 حالات في التفاعل بين المادة والطاقة، التفاعل بين الفوتون والمادة، مطلوب منكم تكونوا عارفينهم. أوكي. الآن حننتقل لموجة جديدة، شيء جديد. في عالم اسمه دي بروي فكر، قال بما انه للموجات في طبيعة جسيمية، طب ليش ما يكون في للأجسام طبيعة موجية؟ يعني احنا أجسامنا والأجسام المادية الموجودة في الطبيعة ممكن يكون لها طبيعة ايش؟ موجية. هل هذا الشيء مقبول ولا لا؟ خلينا نشوف كيف فكر دي بروي في الموضوع هذا. قال بشكل عام انه الفوتون له زخمه هو عبارة عن هاء على لمدة. يعني زخم الفوتون هاء على لمدة، لأنه طبعا الفوتون ما له كتلة، ما بنقدرش نقول زخم الفوتون كاف في عين لأنه كتلته 0. فالفوتون له زخمه هاء على لمدة، والجسيمات المادية زخمها كاف ضرب عين. أوكي. يعني التناسب بين خاء ولمدة شو؟ تناسب عكسي. طيب، يعني كان يكتب العلاقة بالشكل التالي: لمدة تساوي هاء على الزخم. وتعويض قيمة الزخم للجسيم في هذه المعادلة منه مباشرة، طول الموجي يساوي هاء على كاف في عين. الآن هذا طول الموجي هو عبارة عن طول موجي مصاحب للجسيم المادي، طول موجي دي بروي المصاحب للجسيم المادي. فاعتمد هذا القانون على افتراض انه الجسيم المادي له ايش؟ الجسيم المادي له طول موجي، حيث هنا لمدة بهاي الحالة يا جماعة هي عبارة عن الطول الموجي المصاحب للجسيم المادي. تمام. طبعا هذا يختلف كليا عن طول موجة الفوتون. طول موجة الفوتون بنوجده في طريقة واحدة، اللي هي لمدة تساوي سرعة الضوء على تردد الضوء. من خلال هاي العلاقة بنوجد طول موجة الفوتون، لكن هذا مش طول موجة الفوتون، هذا طول موجة المصاحب للجسيم المادي. أوكي.
سؤال مهم كثير هذا السؤال، سؤال علل. سؤال بيحكي: الطبيعة الموجية للأجسام لا تظهر في عالم الأجسام الكبيرة. طبيعة الأجسام الموجية ما بتظهر في الأجسام الكبيرة. شو الأجسام الكبيرة؟ أنا جسمي وجسمك والأشياء المادية المحسوسة الكبيرة هذه، الطبيعة الموجية فيها لا تظهر. أما الأجسام الصغيرة، الأجسام الصغيرة اللي بتكون يعني كتل صغيرة جدا زي الإلكترونات والبروتونات وإلى آخره، الإلكترونات بالذات يعني، تمام، هاي أجسام تعتبر صغيرة جدا، وإحنا نعتبر أجسام كبيرة، والأشياء المحسوسة والمادية واللي بنشوفها كلها أجسام كبيرة. هاي الأجسام الكبيرة الطبيعة الموجية، تمام، ما بتظهر عليها. شو السبب؟ طبعا السبب واضح جدا، هسه نثبته رياضيا. السبب يا جماعة إنه الطول الموجي للأجسام المادية الكبيرة يكون صغير جدا، إذ لا يوجد أي أجهزة قادرة على قياس الطول الموجي إلها. ما في أي أجهزة بتقدر تقيس الطول الموجي للأجسام المادية الكبيرة جدا. وبالدليل، ركزوا معي هون، نفترض إنه أنت كشخص، على سبيل المثال، كن منطقيا فقط، نتكلم بطريقة منطقية. أنت كشخص على سبيل المثال كتلتك 100 كيلوغرام، وبتمشي بسرعة أو بتتحرك بسرعة، لازم يكون في لك سرعة عشان يكون لك طول موجي مصاحب، وبتمشي بسرعة مقدارها 1 متر لكل ثانية، وفي عندك ثابت بلانك اللي هو 6.6 بس مضروب في 10 قوة كم؟ قوة ناقص 34. يعني لو طلعنا محصلة الجواب حيكون عبارة عن رقم مضروب في النهاية ب10 قوة ناقص 36. هل في أي جهاز بيقدر يقيس طول موجي مقداره 10 قوة ناقص 36 متر؟ في عندنا أي جهاز بيقدر يقيس هيك شيء؟ أكيد لا. طبعا كل ما كان الجسم أصغر ككتلة ممكن أن نقدر نقيس الطول الموجي. طيب، خلينا نأخذ هذا السؤال وكذلك هذا السؤال نفهمهم مع بعض. السؤال بيحكي: أركلت كرة كتلتها 100 جرام فانطلقت بسرعة 20 متر لكل ثانية، احسب طول موجة دي بروي المصاحب لها. طبعا هذا تعويض مباشر في العلاقة اللي أخذناها الآن اللي اشتقها دي بروي. العلاقة هي أو الحل بشكل مباشر: لمدة تساوي ها على شو؟ على كاف عين، وتساوي 6.6 في 10 قوة ناقص 34 على الكتلة 100 جرام. إذا بدي أحولها لكيلو جرام لازم أقسمها على 1000، يعني بتصير 1/10، أو بإمكان أكتبها 10 قوة ناقص 1 مضروبة في السرعة اللي هي مقدارها 20. تمام، نحسبها بشكل سريع. طبعا بتروح 10 قوة ناقص 1 مع الصفر، صفى عندي 6.6 تقسيم 2، يعني حيكون جواب 3.3 في 10 قوة ناقص 34 شو متر. تخيلوا، يعني هل يوجد جهاز بإمكانه قياس طول موجي بأس ناقص 34، 10 قوة ناقص 34؟ أكيد لا. السؤال الذي يليه بشكل سريع: يختلف هذا السؤال عن هذا السؤال أن هنا الطول الموجي يمكن قياسه عمليا بخلاف الطول الموجي هنا. خلينا نشوف شو السؤال بده. في الظاهرة الكهروضوئية تحرر إلكترون بطاقة حركية مقدارها 8 إلكترون فولت، احسب طول موجة دي بروي المصاحب له. هون مطلوب منا نحسب طول موجة دي بروي المصاحب له. حتى أحسب طول موجة دي بروي المصاحب له لازم يكون عندي معروف كم سرعته. لذلك الآن بدنا نحسب السرعة من خلال الطاقة الحركية. الطاقة الحركية يا جماعة تساوي نص كاف عين تربيع. تمام، أوكي. منه نحسب السرعة، عين تساوي جذر 2 مضروبة في الطاقة الحركية مقسومة على الكتلة. بالتالي السرعة تساوي جذر، نقول 2 مضروبة في الطاقة الحركية معطى إلي بوحدة شو؟ بوحدة إلكترون فولت. هذه القيمة كلها لازم أضربها ب1.6 في 10 قوة ناقص 19 لحتى أحولها لجول.
لأنه عندي هون السرعة متر لكل ثانية، والجول أصلها متر لكل ثانية، فبالتالي بدي أحولها للجول ضروري هون. إذا 1.6 في 10 قوة، إذا يعني ضرب 8 في 1.6 في 10 قوة ناقص 19 على الكتلة اللي هي 9.11 في كم؟ في 10 قوة ناقص 4 في 10 قوة ناقص 31، ويساوي، لو نحسبها بشكل سريع 2 ب8 16، وهي واحد بالعشرة. طيب أنا بدي آخذ الواحد بالعشرة لحال، بدي آخذ واحد بالعشرة لحال وأخليها 1.6 بحيث آخذ منهم واحد، يعني جذرهم واحد، حيكون هون جوا 1.6 تقسيم جذر التسعة، نفترض أنها 9 عبارة عن 3، تمام. والأسس ناقص 19 زائد 31 شو بتصير؟ بتصير زائد 12. لما ناخذ الجذر بصير 10 قوة 6. شو صفى عندي جوا الجذر؟ 1 بالعشرة بس. هاي السرعة، تمام، طلعناها متر لكل ثانية. لأن هاي القيمة يا جماعة بدنا نعوضها في هاي العلاقة عشان نحسب الطول الموجي المصاحب. نكمل، فبنقول ما بدي أعطيكم الجواب النهائي، بس نشوف كيف التعويض. لمدة تساوي، نعوض بالعلاقة على أساس إنه إحنا كاتبينها هون مباشرة. ها اللي هي 6.6 في 10 قوة ناقص 34، تمام، تقسيم 9.11 في 10 قوة ناقص 31 في السرعة اللي طلعناها هاي يا جماعة 1.6 تقسيم الثلاثة وطلعها لفوق، تمام، مضروبة في 10 قوة 6 مضروبة في جذر 1 بالعشرة. طبعا ممكن يجي واحد يقول لي يا أستاذ ليش هيك أرقام، كيف بدنا نحسبها؟ طبعا هاي طول موجي بده يكون وحدته متر. مش كل الأرقام يمكن حسابها، يعني ممكن الوزارة تتكرم علينا أحيانا وتعطينا أرقام إنه سهل حسابها، إنه حساباتها سهلة، إنه الأرقام ممكن إنه تلتقي مع بعض ويطلع جواب سهل. لكن في حال إذا كان حل السؤال فيه أرقام صعبة وممنوع تستخدم آلة حاسبة والجمع والطرح ممكن ياخذ منك وقت، اترك السؤال كما هو بالمعطيات بالشكل التالي. إذا كان في اختصارات بإمكانك تختصرها اختصرها، ما تقصر فيها. يعني ممكن تختصر مثلا هاي مع هاي، وممكن تختصر الأسس بحيث تبسط شكل المعادلة، ماشي. حط آخر شيء الوحدة متر، بنعتبر لك الحل صح إن شاء الله، يعني بالتصليح بنعتبر لك إياه صح، ما في مشكلة. فالآن كانت الفكرة اللي بدنا نفهمها في موضوع اللي هو طول الموجي المصاحب، إنه نعم يمكن. طبعا إحنا هلا في شيء محذوف من المادة، لكن أنا راح أذكر بشكل سريع إنه نظرية دي بروي إنه الجسيم المادي يوجد طول موجي كانت مرفوضة بالنسبة للعلماء على افتراض أنها عبارة عن نظرية غير خاضعة للتجربة، يعني ما تم تجربة عليها نهائيا. طبعا في عالمين بعد 3 سنوات اسمهم يعني جيرمر وديفيسون عملوا بعض التجارب اللي أثبتت صحة نظرية دي بروي ومشوا عليها. يعني دي بروي نظريته صحيحة، لكن الفكرة بنظرية دي بروي إنه الجسيمات المادية الكبيرة لا يمكن قياس الطوال الموجية المصاحبة لها، نظرا لعدم وجود أجهزة قادرة على قياس طول موجي بهذا القدر الكبير من الصغر. الطول موجي صغير جدا، يعني لا يمكن قياسه. زي ما ذكرنا هون مثال بسيط، لو كشخص انه طول موجي المصاحب له 10 قوة ناقص 36، في جهاز بقيسه؟ لا. لكن اثبتوا انه يمكن قياسه وين؟ هذا الشيء يمكن قياسه بالالكترونات، على افتراض ان الالكترون يعني احنا بنقدر نشوفه او هو اصلا فعليا موجود ولا لا. لسه هي كلها عبارة عن نظريات اصلا. ما علينا أحبة الطلبة، هذه كانت حلقة اليوم. غالبا حلقة المرة القادمة حيكون في حل سؤال أو سؤالين في هذا الموضوع، ثم بعد ذلك غالبا يعني ممكن الحلقة اللي بعديها أو اللي بعديها ننتقل لفصل النووية إن شاء الله. كان معكم محبكم معلمكم الأستاذ عماد عجاوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.